السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام على أحباب الله، السلام على أنصار الله، والسلام على جند الله. في هذه الحلقة أريد حقيقة أني لا أكثر كثيرا من الحساب والعمليات الحسابية في الكتاب، ذلك أن العديد والكثير يملون حقيقة طريقة التفسير باعتماد الحساب، وهنالك من يتشتتون في الحقيقة. فلذلك أردت هذه الحلقة التي هي قبل الأخيرة فيما يخص الأحرف النورانية، أردت أني أتكلم مباشرة بما تحويه هذه الأحرف النورانية. أسرارها هي بضعة من أسرارها وليست كل أسرارها في الحقيقة. وفي هذه الحلقة أصلا وأنا أعلم وأن مسبقا وأنها ستثير جدلا واسعا، جدلا كبيرا في أوساط الذين يبحثون في علوم آخر الزمان مثلا، والذين يبحثون عن شخصية آخر الزمان. نعم، ستثير جدلا كبيرا وجدلا واسعا، لكني أنا أستند على كتاب الله سبحانه وتعالى في آياته وفي ترقيماتها وفي ترقيم الصور ومدلول الترقيم والرقيم في كتاب الله، فهو كتاب مرقوم محكم ومفصل حسابيا، لا لبس ولا غبار في ذلك، لا ريب فيه، ذلك الكتاب لا ريب فيه. نعم، فلذلك أردت أن أنهي جدلا يصدق من يصدق ويكذب من يكذب، لننهي هذا الجدل الذي توسع كثيرا في عدد القنوات، عند عدد الباحثين، عند عدد الأئمة المشايخ. هنالك تناقضات في الأحاديث، هنالك من يقول أحاديث ضعيفة، وهنالك من يقول هي متواترة، وهنالك من يقول هي صحيحة، وهنالك من يقول هناك أحاديث موضوعة، وهنالك من يذهب إلى التكذيب، وهنالك من يتشبث بانتمائه لحزب من الأحزاب أو فرقة من الفرق أو شيعة من الشيع أو جماعة من الجماعات. وهذا في الحقيقة كان نتاجا لتلك الفتنة الكبرى والكل يعلمها، ونحن نعاني منها في الحقيقة إلى حد هذه الساعة. فشعوبنا الإسلامية كان من المفروض أنها تجتمع على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، وكفانا خلافات واختلافات وأحقاد وأبغاض. يؤسفني كثيرا ويحز في نفسي وفي نفوس العديد أن ترى مثلا سنيا يكره شيعيا، أو شيعيا يكره سنيا، أو مسيحيا يعتدي على أخيه المسلم، أو المسلم نعم باسم الإسلام يعتدي على غيره، أو من اليهود مثلا يعتدون على المسلمين، ومسلمين يكرهون اليهود ويعتدون عليهم. الله ربنا واحد لا إله إلا هو، كلنا له راجعون. لذلك كل من يفكر بالمنطق وبالعقل ويقرأ كتاب الله وكتب الله، كتب الله، الإنجيل والتوراة مثلا، القرآن العظيم، فهي كتب من الله الواحد الأحد الذي يدعونا إلى عبادته والالتزام بوصاياه، سواء كانت وصايا في التوراة أو في الإنجيل أو في القرآن أو في الصحف أو في الفرقان أو في الزبور. لذلك في هذه الحلقة أريد أيضا أني أزيل اللبس والغبار على موضوع كثر فيه الحديث والجدل. وصل بهذا الموضوع حقيقة إلى أن عديد الطوائف وعديد الناس والشخصيات يتشاجرون وكرهوا بعضهم بعضا. سنتحدث عن شخصية الإمام الولي الختم. نعم، الإمام المبين، الإمام الذي يبين للناس
نعم، ما خفي عنهم. نتحدث عن هذه الشخصية التي أثارت جدلا واسعا من خلال ماذا؟ من خلال أسرار في كتاب الله في الأحرف النورانية وفي مفهوم السور وكلمات الله وآياته. لن نحيد عن ذلك ونذهب إلى ما قالوه في سفر أشعياء وفي رؤى دانيال وفي كتابات مثلا الأحاديث. فكل في وقت من الأوقات، وهذه حقيقة، وأن في وقت من الأوقات منذ مئات السنين هنالك فرقة قالت كلاما واتجهت لأحاديث لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه كرم الله وجهه، عن عثمان بن عفان، عن جميع الصحابة. هناك طائفة أخرى ذهبت إلى الحديث ما روي عن الرسول صلى الله عليه وسلم وعن أبا بكر الصديق وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنهم وأرضاهم. هنا نحن نريد أن نقطع هذا الجدل ونذهب بيقين وبعقل. فالله سبحانه وتعالى أتاك عقلا ويقول: أفلا تعقلون؟ أفلا يعقلون؟ هو أعطاك عقلا لتفكر به وتميز به. نعم، ولنترك ذلك الخصام وذلك الجدل العقيم الذي في الحقيقة أنهك الأمة وجعلها أمة مستضعفة. ذلك أن في داخلها أطياف وأطياف، أحزاب وأحزاب، ملل وملل كثرت وأصبحت تتناحر فيما بينها. نعم، حتى وشكنا أننا نصبح أعداء في بعضنا البعض. وهذا ما يريده العدو في الحقيقة، هذا ما يريده الدجال وأتباع الدجال وإبليس الذين يريدون أن يسيطروا على حكم الأرض. فهنا لن نذهب بأمور حسابية وما إلى ذلك أن العديد نعم أصابه الضجر من كثرة الحساب وما إلى ذلك ومدلولات الحسابية، وأنا أعذرهم في الحقيقة. ولذلك سنزيل الغبار على شخصيات آخر الزمن. ففي الحقيقة مهما أني تكلمت فيما سبق عن شخصية ما هي مطروحة نعم في البحث، والكل يبحث عن هذه الشخصية وهل هي موجودة الآن أم لا. فأتذكر أني في رمضان السابق تحدثت عن خروج هذا الرجل، نعم، وتحدثت أيضا عن تواجد شخصية أخرى وشخصيات آخرين، نعم، لكن لم أتوسع في ذلك، وقلت حقيقة أننا نعيش في آخر عمر الرسالة المحمدية، لأن عمرها في الحقيقة هو 1500 سنة قمرية، ونحن في الحقيقة نعيش آخر أيامها، آخر سنواتها. هذا ليس الإحباط، الحياة ستستمر، الحياة ستستمر وستتواصل. وأمة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن يتبعون أمة الحبيب المصطفى سواء من أديان أخرى أو من معتقدات أخرى، فهم في الحقيقة يبشرهم الله سبحانه وتعالى في آخر الزمان بأنهم سيكونوا في مأمن من الجوع، في مأمن من المرض، في مأمن من الحروب، في مأمن من الاعتداءات. هذا وعد الله، هذا وعد الله، والله لا يخلف وعده. فهذه الحلقة سأعود لسورة في القرآن العظيم رقمها 13 وهي سورة الرعد. فيها 43 آية. الله سبحانه وتعالى يبدأها بآية ويختمها بآية أيضا سنأتي عليها. لن نقرأ السورة كلها، فبإمكانكم أن تعودوا إليها، ولكن سنتلو فيها الآية الأولى والآيتين الأخيرتين. إذن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم را. وقد تحدثت عن ما تعنيه ألف لام ميم را.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم وإنه لفي زبر الأولين. لنكمل سياق الآية. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. هذه السورة التي هي رقمها 13، فحقيقة 1 مع 3 تساوي 4. سنعود لما معنى الرقم 4. ثم الله سبحانه وتعالى، وهي سورة فيها سجدة، سجدة في الآية 15. فالله سبحانه وتعالى يختم هذه السورة الرائعة والجميلة بالآية 43. 3 مع 4 تساوي 7. ماذا يقول سبحانه وتعالى؟ ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيد بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. من عنده علم الكتاب؟ من الذي عنده علم الكتاب؟ هل هو شخص واحد عنده علم الكتاب أم هم مجموعة عندها علم من الكتاب؟ هم في الحقيقة ليس شخصا واحدا، هم بمعدل اختزال 43 وهم 7. هم 7 يحملون علم الكتاب. إلى هنا قد تتعجب وتستغرب، لكن في هؤلاء 7 هنالك 4 موجودون. لكن أين البقية؟ البقية حقيقة هم مرفوعون إلى السماء، وتحدثت في ذلك من قبل حينما يقول الله سبحانه وتعالى في إدريس عليه السلام ورفعناه مكانا عليا. إذن فعيسى عليه السلام فإدريس عليه السلام مرفوع، لكن هنالك شخصية أخرى قلنا أنها مرفوعة وعيسى عليه السلام. والله يقول في عيسى عليه السلام وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها. هو علم للساعة. لكن الثالث وهو يحيى، أين يحيى؟ قالوا أنه قتلوه وقطعوا رأسه. لا، يحيى عليه السلام كما يقول فيه سبحانه وتعالى، كما يقول في عيسى عليه السلام والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا، ذلك عيسى ابن مريم. وفي يحيى أيضا ماذا يقول سبحانه وتعالى؟ والسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. فيحيى عليه السلام هو في الحقيقة حامل لعلم الكتاب. يحيى عليه السلام من حملة علم الكتاب. نعم، يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. إذن فيحيى عليه السلام حامل لعلم الكتاب. إدريس عليه السلام حامل لعلم الكتاب أيضا. عيسى عليه السلام يقول فيه سبحانه وتعالى إنما أنا عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي. أنت هنا تعلم حقيقة أن هؤلاء الثلاثة هم في الحقيقة سيكونون موجودين، نعم، آخر الزمان، لكن في مراحل متتالية. لعلك تعجبت إذ أني كتبت طه تحت اسم مصر وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. وفي سورة القصص يقول سبحانه وتعالى وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن القوم يأتمرون بك ليقتلوك.
فاخرج منها إني لك من الناصحين. نعم، المدينة هنا هي مصر، فلا جدال في ذلك. ومن يستطيع أن يجادل ويقول أن المدينة المذكورة في كتاب الله سبحانه وتعالى، نعم، بالنسبة للرجل الذي يأتي من أقصى المدينة ذكر في آيتين، الأولى في سورة القصص والثانية في سورة ياسين. والقصص لماذا تبدأ سورة القصص؟ تبدأ بطاد سين ميم، هنا حرف السين موجود. وياسين بماذا تبدأ؟ تبدأ بياسين. إلى هنا نحن نذهب رويدا رويدا. ماذا لو قلنا أن حرف الياء يعني يحيى، يبدأ بحرف الياء وينتهي بحرف الياء، لكن ما مدلول حرف الياء؟ لنقل أنها الآية التي يقول فيها سبحانه وتعالى: يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. يا صبيا تنتهي بياء. والسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. تبدأ بيحيى وتنتهي، تبدأ بيا يحيى وتنتهي بحيا. لنذهب هكذا رويدا رويدا لنعلم ما سر هذه الأحرف النورانية التي هي رموز لآخر الزمان وشخصيات آخر الزمان. لكن عندما نذهب لحرف العين فنحن لنقول مثلا أن الله سبحانه وتعالى حرف العين يتحدث فيها عن عيسى عليه السلام. عيسى، فماذا يقول؟ ما أنا عبد الله، عبد من عباد الله. عيسى آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. أوصاني بالصلاة، صاد الصلاة. لذلك في كاف ها، كاف ها يا عين صاد، في حرف كاف ها يا عين صاد الصلاة. يا خطاب ليحيى، العين خطاب لعيسى. ما هي الكاف وما هي الهاء؟ الكاف قلنا أنها كلمة الله، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، مثلما خلق عيسى عليه السلام كن فيكون، مثلما خلق يحيى عليه السلام من زكريا الذي أصابه الكبر، نعم، وزوجته عاقر، فالله سبحانه وتعالى قال فليكن يحيى فكان يحيى، نعم، كن فيكون. ما هو الهاء؟ هو الله لا إله إلا هو. لنذهب هكذا ثم لتناقش ثم لتراجع ما تحدثنا فيه. فنحن اليوم نريد أن نذهب دون إطالة ودون أن نطيل الحلقات كثيرا، نذهب مباشرة من يحدث الله سبحانه وتعالى بهذه الأحرف النورانية وسرها. من هم؟ من هم؟ ها هنا علمنا أن حرف العين المقصود فيه عيسى وخطاب عيسى. كاف ها يا عين صاد، إذن كلمة الله كن فيكون هو الله لا إله إلا هو. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا والسلام عليه يوم ولد ويوم يموت حيا ويوم يبعث حيا. ثم الخطاب في حرف العين عن عيسى أنه عبد الله آتاه الله الكتاب وأوصاه بالصلاة والزكاة ما دام حيا، ما دمت حيا. ما دمت حيا يعني أن عيسى لا يزال حيا. ومعه اسم يحيى، فيحيى في ترجمة اسمه ومفهوم اسمه في الحياة أنه يبقى حيا إلى أجل معلوم، هو وعيسى عليه السلام.
إذا فها هنا حتى عندما نأتي لسورة الشورى والتي فيها حاميم عين سين قاف، سنأتي على حرف القاف، لكن العين والسين مجموعتان هنا. وسورة الشورى هي أساسا تحدث الأمة والمتبعين لرجال آخر الزمان كيف تكون الأمة، كيف تسير، كيف تتفق، كيف تتعامل مع بعضها بعضا، كيف تنظم حياتها، حياة الأمة هي في سورة الشورى. لنأتي ها هنا إلى طه حتى لا نطيل بالحساب. طه حرف الضاد، فالله سبحانه وتعالى يقول: والتين والزيتون والطور سينين. يقسم، الله يقسم بالطور، بطور سيناء، وما أدراك ما جبل الطور، المكان المبارك والمعظم عند الله سبحانه وتعالى. أقسم بماذا؟ بالطور. والطور هو الله لا إله إلا هو، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. نعم. طاد سين وطور سينين. وعندما نقول طاد سين ثم نضيف لها الميم، فنحن قلنا أن حرف الميم هو اسم الله الحكيم. فماذا يقول سبحانه وتعالى في سورة ياسين؟ ياسين والقرآن الحكيم. ياسين والقرآن الحكيم. لو حذفت والقرآن الحكيم لأصبحت ياسين معها حرف الميم. إذن ها هنا طاد سين ميم في سورة الشعراء وفي سورة القصص هي وطور سينين والقرآن الحكيم. تلك آيات الكتاب المبين. هو قسم من الله سبحانه وتعالى. إلى هنا لن نطيل كثيرا. عندما يتحدث عن طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، هو قسم، لكنه في نفس الوقت يحمل سر رجل يكون آخر الزمان من مصر. وهذا مؤكد. أنا لم أقل أنه الإمام أو ليس الإمام. إلى هنا واضح. فأين جبل الطور؟ في مصر، في سيناء. هذا لا جدال ولا خلاف فيه أبدا، إلا لبضعة مشككين. فمن رجال آخر الزمان وهم السبعة، هنالك 4 نأتي عليهم مباشرة. ففي الحلقات السابقة ستقول أني هو المدثر، هو المزمل، وهو ياسين، لكن من هو طه؟ اليوم نعطي الحقيقة، لابد أن تتساءل. فياسين من أي بلد؟ ياسين هو حقيقة من تونس. طه من مصر، ياسين من تونس. لماذا طه من مصر؟ لأننا نتحدث عن جبل الطور وسيناء، أرض سيناء المعظمة والمبجلة، وملجأ المؤمنين آخر الزمان. صح، حقيقة. نعم. لماذا تونس؟ لأن مصر كانت موقع حكم سليمان عليه السلام. نعم، الملك العظيم. ثم لماذا تونس؟ لأن تونس هي مملكة ذو القرنين، وتحدثت في ذلك من ذي قبل بكل ما لدينا من معلومات وصححناها في التاريخ، وهي أرض أهل الكهف. فمسجد أهل الكهف هو ذلك الذي غيروا، وعندما زيفوا التاريخ أصبح معبد المياه. نعم. ثم ذهبوا إلى آخر الجنوب التونسي وبنوا هنالك للناس 7 قبور، وقالوا هؤلاء هم أهل الكهف فزوروهم، واتركوا هذا المكان الذي هو معبد المياه. سموه معبد المياه أنه معبد كان عند الرومان، وتحدثت في ذلك في حلقة أهل الكهف، كيف أنهم ناموا
في السنة 31 قبل الميلاد، واستفاقوا في السنة 278 بعد الميلاد. لكن هنا نحن أيضا حتى عندنا جبل يسمى جبل ذو القرنين، ومحاذي له جبل آخر يسمى بجبل سليمان. ثم أن عندنا جبل أشعيا النبي الذي غيروا فيه أيضا وسموه جبل الشعامبي، وهو أعلى قمة في شمال أفريقيا. لهذا فلا ضير في ذلك. نحن سنأتي وسنختمها في الحلقة القادمة إن شاء الله. لماذا مصر وتونس ثم المدينة المنورة؟ لماذا المدينة المنورة حقيقة؟ المدثر، يثرب، لأن في يثرب في المدينة المنورة هنالك موضع التابوت المقدس، تابوت السكينة. نعم، وقد تحدثت في ذلك من قبل. إذن فهنالك رجل ثالث يخرج من المدينة المنورة عالما بالكتاب، وهذا أيضا عالما بالكتاب، وهذا أيضا من مصر أيضا عالما بالكتاب. ثم يخرج المزمل من بيت المقدس، أين تقوم خلافة المسلمين، الخلافة العظمى، الدولة العظمى تكون ها هنا في بيت المقدس، هي عاصمتها، لا ريب ولا شك في ذلك. فمتى تصبح بيت المقدس عاصمة؟ عندما يحمل التابوت من المدينة المنورة، نعم، إلى ها هنا. فهذا الرجل حقيقة هو يعلم أين هو تابوت السكينة وأين هو موضوع. لذلك فقلنا أن سورة الرعد قل كفى بالله شهيد بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب، أربعة آخر الزمان، 1 2 3 4، هؤلاء هم في الحقيقة بحسب الحساب في القرآن هم الأربعة موجودون، هم موجودون. لكن من سيضاف عليهم آخر الزمان في بداية الحرب الكبرى والحرب الأخيرة، نعم، بين حزب الله، وليس حزب الله في لبنان، لا، حزب الله أي المؤمنون والمسلمون، المؤمنون بالله من جميع الأطياف، ضد أعوان الشيطان والدجال. نعم، سينزل إدريس عليه السلام وهو حامل علم الكتاب، يحيى أيضا عنده علم الكتاب، عيسى أيضا حامل علم الكتاب، ومؤيد بروح القدس، مؤيد بروح القدس، جبريل عليه السلام، ذلك أنه الوحيد الذي هو قادر على أن ينهي حياة الدجال. ها هنا اكتملت سورة الرعد ب43 ب7، وهم حاملي علم الكتاب. ها هنا لعل العديد سيقول من هو من بين هؤلاء الأربعة من هو المهدي آخر الزمان؟ من هو المهدي؟ من هو المهدي الإمام الذي هو سيكون، نعم، الخليفة، نعم. أما البقية فسيكونون معه، هم 7 في الحقيقة. هو ليس الإمام وحده، قد تقول أنه من مصر أو من تونس أو من المدينة المنورة أو أنه من بيت المقدس. العلم لله، العلم لله وحده. لكن الحقيقة وأن قبل ظهورهم الواحد تلو الآخر تكون هناك علامات ويكثر الحديث عن هذه الشخصيات. وفي الحقيقة أنا قلت من ذي قبل وبرأت نفسي من أني أنا أدعي، لا حاشا لله، أنا لم أدعي شيئا، نعم، ولم أقل على نفسي شيئا، إلا إذا كان هناك من جعل قناة وسماها
باسم السر الأعظم علم الكتاب، وأصبح يتعامل بها وعلى أنه شخصي، يعني أنه ينتحل شخصيتي وينتحل قناتي. وهنالك من انتحل شخصيتي أيضا على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، وأصبح يكلم الناس على أنه هو رضا. لا لا، الحقيقة أنكم إذا رأيتم أي تعليقات هكذا باسم السر الأعظم علم الكتاب، أو بس في اليوتيوب أو في مثلا الفيسبوك، فادخل على ذلك الرابط وتثبت. فقناتي اليوم وصلت إلى رقم جميل ورائع أحبه كثيرا. هذا الرقم هو عدد سور القرآن الكريم. اليوم وصلت القناة إلى الرقم الذي أستبشر به كثيرا، 114,000. هم في الحقيقة 100,000 أو يزيدون. نعم، والحمد لله رب العالمين، فأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. هو يونس عليه السلام. فالحمد لله أني بلغت. لا أقول عن نفسي شيئا، أنا عبد من عباد الله، إنسان بسيط جدا، أعيش حياتي بسيطة جدا جدا جدا. لست فقيرا ولست غنيا والحمد لله. نعم، ولم أطمع يوما في فلس واحد فيما أقدمه. لا أريد جزاء ولا شكورا من أحد إلا من الله سبحانه وتعالى. نذهب هكذا في تدبر كتاب الله. اليوم أزلنا اللبس والغبار حقيقة عن شخصيات آخر الزمان. نعم، وهم في الحقيقة أنا متأكد تمام التأكد، حتى وإن غضب العديد مثلا من المغرب أو من اليمن أو من الحجاز أو من أي مكان أو من الشام، وقال كيف لم تذكرنا، كيف لا يكون فينا. أنا بحسب ما فهمته في كتاب الله، مصر، تونس، المدينة المنورة، يثرب، وبيت المقدس، هذه هي الأربع محاور. نعم. وعندما تتكلم مثلا عن تونس، فأنت في الحقيقة تتحدث عن تونس والجزائر والمغرب وليبيا وموريتانيا. فتونس ليست تونس بلد واحد، إنما فرقتنا تلك الخطوط الوهمية سأكسبيكو. نعم. تصور مثلا أنه لو تتحد مثلا مصر مع تونس والجزائر والمغرب وليبيا وموريتانيا والسعودية، ماذا سيكون؟ ذلك ما لا يريدون حقيقة. لا يريدون أن نتوحد وأن نصبح إخوانا ونحب بعضنا إخوة في الله ونغار على بعضنا بعضا. لكن ذلك الأمر هو آتي وقريب جدا إن شاء الله. وعد الله حق. ستتحد من مصر أم الدنيا، وستتوحد كل الدول إن شاء الله، آجلا وعاجلا، لكني أراها قريب. ألا إن نصر الله قريب، أتى أمر الله فلا تستعجلوه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.